السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو لنهار اليوم رايحين نشارك معاكم طريقة تحضير مسكوتشو الأعراس بطريقة بسيطة وسهلة وناجحة 100%. أول شيء عندنا 3 حبات بيض، 3 حبات بيض، وعندنا زوج علب تاع الياغورت ذوق الشوكولا، la marque اللي تحبوا نتوما، عفوا. نزيدو نحطو زوج سكر، عفوا. نزيدو بنفس الكيل زوج boîtes اللي كيلنا بهم تاع الزيت. ونخلطو الكل على ضربه. هنا le goût يجي ال goût تاع الشوكولا. الا حبيتوها vanille ولا goût fraise، ديروا الياغورت اللي تحبوه، ما يكونش ذوق الشوكولا، اي ذوق خلاف يجيكم ابيض. هنا انا حبيت هاد ذوق الشوكولا، حطيت ياغورت تاع الشوكولا crème dessert. نخلط كلش مع بعضها. هنا بعد ما خلطنا المكونات كامل مع بعضهم كما راكم تشوفوا، نجيو ونحطو زوج تاع الفرينة المرة الاولى، ونزيدو نحطو زوج اكياس تاع خميره نواره. الكيس الاول خميره دائما غربلوها. الكيس الثاني نخلطهم. نزيد الفرينة زوج ثانيين، ونزيدو المرة الثالثة زوج بايط تاع الفرينة. معناتها دات لنا 6 بايط تاع الفرينة. نخلطو كما راكم تشوفوا جيدا. نروحو نجيبو ال moule اللي يدخل ال four ونصبو الخليط تاعنا. نجيبو ال moule تاعنا بعد ما حطينا له الزيت والفرينه، نحطو الخليط، نصبو الخليط تاعنا في ال moule. نوزع الخليط تاعنا جيدا في ال moule. ندخلوه لل four يطيب ونرجع مع بعض. هنا المسكوتشو تاعنا بعد ما طاب خرجناها من ال four، خليناها تبرد شوية وراح نديموليوها مع بعضنا. اول شيء نديرو الحواف هكا الا كان لاصقه، وهنا نزيد شوية سخون. بسم الله. voilà مسكوتشو تاعنا ما لصقت ما حتى حاجة، ما شاء الله عليها. درك التزيين يبقى اختياري. هنا المسكوتشو تاعنا بعد ما زينا لها درت لها انا شوية chocolat tartiner، تجيكم ما شاء الله. التزيين دائما يبقى اختياري. بالصحة والهنا. اذا كان عجبتكم الوصفة ما تنساوش تدعموا قناتي. سلام.